اليوم احنا بفصوطة، أجواء بلادية، أجواء كلها فرحة. رحلت اليوم بسهى وجريس، جاء طفل بعد 21 سنة رح يفاجئوا أبونا الخوري. هو كان عمدة معهن، ساعدهن، وقف جنبهن، أعطاهن الأمل إنه الإشي يصير، وإجاهن طفل بعد 21 سنة. رح نعمل وجبة، هي وجبة ميلاد، وزة محشية. تعالوا معنا. كيفك؟ أهلا وسهلا. شو أخبارك؟ أهلين. ارتاحي. كيف أنت؟ الحمد لله. مش تمام؟ أكيد. كيف ما بعرف هيك الشيء صعب، مش اللي كتير. هو مش اللي هو هوين، إنه اثنين متجوزين 20 سنة 21 سنة من غير أولاد. هذا الشيء اللي هو كثير صعب. فحابب أسمع منك هيك عن الفترة القديمة اللي كانت لحديت ما سمعتي عن البشرة اللي صارت. إحنا زي أي اثنين تجوزنا بسنة 89 وما كناش مفكرين إنه بده يكون في عنا مشاكل ولا إشي، وبلشت الحياة. كل ما قدمنا أكتر كل ما كانت تصير أصعب. عملنا كتير عدة علاجات، وبال2009 كنت أنا هون بالكنيسة وكان في العيد القديس أنطونيوس البدواني. أنا وقتها طلبت من يسوع إنه بس بدي ولد بحياتي، مش مضوعة إشي مادي. وبعد أسبوع بلشت علاج وزبط معي. اوكي، وهي كانت كيف ما عرفت انا انه هذا كان آخر علاج كنا آخر علاج مفكرين كنتوا مفكرين تعملوه. نعمله، آخر علاج، وتكللت بنجاح آخر عملية كانت. كيف كانت العلاقه بيناتكم؟ كيف كنتوا تحكوا على الاشي؟ يعني انه مثلا اول خبر مثلا ما زبطش العلاج، ثاني مره ما زبطش العلاج، بس بوصل الواحد لوضع يعني بعد كم من سنه انه مش عم بزبط، فحسيته بوضعيه يأس. يتخيل كتير صعب. كان أبونا ميخا له دور كبير بحياتنا كمان. كان دايما يقعد معنا، دايما يحكي معي، يقول لي ما تخافيش. القديسة حنة تعوقت تخلفت، قال لي صبات تعوقت تخلفت، قال لي مش لازم انت يكون عندك هذا اليأس، ضلك جربي واحنا حواليك واحنا معاك دايما. وهذا اللي صار. ومار أنطونيوس عمل عجيبة بحياتنا، أنا بسميها هي العجيبة. بديش إشي مادي، قلت له ليسوع أنا مش مضوعة إشي مادي، بس بدي ولد بحياتي. وهذا اللي صار. أول شغلة عملناها اجينا لهون على الكنيسة، صلينا وبدنا إنه ربنا يكمل لنا الفترة هاي كلها على خير، وهذا اللي صار. قررتوا ساعتها قلتي انه اذا اجى رح تسمي انطونيوس؟ ايوه، ولو انه بنت كنا بدنا نسمي انطوانيت. كيف الحياه هيك بعد ما خلق الولد؟ يعني فرح، هذا هو الحياه، هي العيد، هذا هو الفرح. كيف كانت ردة فعل الخوري لما عرف عن الحبل نفسه؟ إشي كتير حلو. لما خبرنا إحنا لأبونا انبسط كتير، وقال لي هي هاي الحياة، وفش إن الواحد جيل كبير إنه مش لازم تحبل وتولد. كان حكياته دايما هو بمحلهم أبونا. إحنا بدنا نفاجئه بوجبة. أكيد بدنا نعمل وجبة ميلادية. وبس أبونا بدنا نعمل وجبة ميلادية. رح نعمل وزة محشية مع فواكه مجففة، كلها طعمات كلها للميلاد. إحنا لازم نطلع نجيب أغراض، فوت اشترينا كم من شغلة كمان. أنا بعرف إنه أنطونيو بحب الكباب، صح؟ كتير. بدنا نعمل له وجبة هيك لإله، خصيصاً لإله إن شاء الله. كمان زيادة على وجبة الوز طبعاً. حاضر، تفضلي. يلا.
العافية. هلا وسهلا. مرحبا. أخبارك؟ هلا. كيف أنت؟ شكرا الله. تمام. بدنا كيلو كباب إذا ممكن. ايوه. ايوه. وبدنا وزي بعد إذنك إذا ممكن. تسلموا. شكرا. يعطيك العافية. تفضلي. هي أغراضنا كلها حاضرة. اليوم بدنا نعمل وجبة ميلادية. عادة بريت البلاد بأمريكا بأوروبا كل واحد بيستعمل إيش فيه نوع طير عنده موجود. الوز اليوم بدنا نحشيها إحنا فريكي مكسرات وزبيب بقلبها. حلو. بدنا نعمل نوع من المارينادا عليها اللي فيها رب رمان، ترياكي، عسل، زيت. بنستعمل الزعتر الفارسي كمان، طبعا بهارات كلياتها. كل نص ساعة بدنا ندهن الوزة وهي بالفرن، بدها ساعتين ساعتين ونص. نحطها هسه بحم عالي بالاول، وبعد هيك بنوطي الحم عليها عشان كمان تستوي من جوا. بس قبل ما نبلش بالفريكة احنا عشان نستيها نص يعني تقريبا. ماشي. بدي منك انا نحضر الكباب. هدول عليكي معناته بدنا نعملهم هيك قراص حلوات مرتبات، وبعدين بدنا نعمل الطحينة. انا هسه بدي ابلش بالفريكة. هي 3 معالق زيت للفريكة اول شيء. بدي احضر اسا كمان قبل ما تبلش الفريكة تستوي. بنحضر صينية الخضرة اللي بدها تكون الوزة قاعدة عليها. هذا الشومر عندنا هون لسه بدنا نتبله. تشويهم بالفرن؟ بدي اشويهم بالفرن طبعا. زيت كمان بطاطا. بدناش نكتر بطاطا لانه في عندنا زيادة احنا الفريكة جوا. وزة دسمة فبدها كتير خضرة. جبنا فلفل صغير. هات نشوف شو وضع الفريكة. من دون مي بدك؟ بعد مش هسه، اول شيء بنحمصها. اه. هي رشة ملح، فلفل. طبعا بدنا نزيد شوي البهارات لانه عندنا الزبيب حلو. اه. والوز بحب الطعمات اللي هي قوية من ناحية بهارات. نزيد قريب ال 100 جرام مكسرات، شي 200 جرام مكسرات. عندنا هون في كاشيو، في لوز، وفي فستق حلبي. بدنا نحمصهن هسه كلهم مع بعض، بعدين بنزيد المي عليهم. حلو. هسه في شغله زياده بدنا نعملها كمان. راس قرنبيط بس بدنا ننظفه، بس بدنا نقدمه زي ما هو. انا عم بستنى لاشوفك شو بدك تعمل فيها. بس بدنا نفوتها زي ما هي على الفرن. واخر شيء بنزيد عليها ليمون وطحينه. بدك تكتري لي شويه طحينه زياده للكباب وكمان للقرنبيط. هيك زي ما هي بدنا نخليها. هاي وجبة بحد ذاتها كمان. شايفة هيك التتبيلة كلها. هسه بدي ازيد عليها مي، بس طبعا احنا بدناش نكتر عليها مي. يعني عادة بنحط 1.5 لواحد مي. بدنا نحط هسه 3/4 الكمية، لانه بدناش الفريكة تستوي على الاخر، لانه لسه من دهنة الوز رح تستوي جوا كمان.
هسه بهاي العملية كمان احنا لما حطينا مي والزبيب جوا بيطلع السكر، الفريكة بتشرب كمان طعمة الزبيب. فهذا بيطلع كمان حلو. هو الاكل طبعاً. حلو يعني. فيه لا احنا حطينا ملح كفاية وبهارات وشغلات، بس الاكل مش راح يطلع كتير حلو. بس الوز او كل شيء فيه دهنيات اللي هي نسبة عالية، بالذات اذا طير اللي هو طير بر مفضل يكون فيه نوع من حلا زيادة. ملح، هاي بابريكا بس على القرنبيطة، زيادة سماق عشان نعطيها نكهة عربية. هسا نيجي للجد. هاي لسه الشغل الوجزة تبعتنا، بدنا نخزقها من هون عشان بس نحشيها نربطها. هيك انا جهزت الكباب. هسا بنبلش بالطحينة. خليه كتري لي جاهز. اياها للطحينات. يلا. هاي الفريكة المي تبعتها عم بتخف، طبعا ريحة الزبيب فيها، بس ريحة البهارات كتير كتير قوية كيف ما حكيت. هسه طبعا بالمارينادا نفسها اللي راح نزيدها راح يكون في عندنا كمان بهارات. هاي الوزة في عندنا بقلبها مليان محل، بس طبعا هدول اللي بدي يتسكروا فوق بعض بدنا نربطهن، ما خزقت انا، بنربط الاجرين لفوق وبعدين بنقلبها عشان كمان تحترق من الشقة الثاني. هاي الفريكة جاهزة. مش لازم نعبيها كتير كمان، لانه ما ننساش انه الفريكة بعد بدها تستوي اكتر وراح تنفخ. هذا خيط خصوصي للطبيخ. نسكرها. يعني ما ضلش عندنا كثير وقت، هسه نكون مخلصين عشان نفوتها، انه هي هاي اهم شغله. كيف ما حكيت بدها كثير وقت لتستوي. اجمالا الطيور كلها هيك ولا بس الوز يعني انه بده وقت هالقد بالفرن؟ لا الوز بده وقت اكثر من غيره. طبعا. احنا كثير مهم عندنا انه الدهن تبعه يدوب منيح. هسه بنربط الاجرين لفوق. حلو، احنا هيك حاضرين يعني كمان الكباب وكمان الطحينه. هسه بدنا نعمل نوعين سلطه. يلا. هيك خضره مرتبات فريش يكونوا. نزيد رب رمان،
نص الكمية ترياكي. واهم شيء عسل قد كمية الترياكي، قدر ال 200 ملي. طبعا كيف ما حكينا بنزيد هسه ايش؟ كتير بهارات، فلفل، ملح طبعا، جوز الطيب، بابريكا تحرق، رشة كمون صغيرة. هدول كلهن بدنا نحركهن هسه مع بعض. نحط شوية زيت، فيش حاجة نكتر زيت عليها كتير لأنه في كفاية دهن. بس هدول كلهم بنحركهم مع بعض. فرشاي ندهنها. كل نص ساعة بنطلعها شوي، ندهنها منيح. من نفس الصوص؟ من نفس الشيء، نفس الكمية. حلو. نفوتها لوين على الفرن. هذا الكباب عندنا اخذ لون، بس احنا بدناش نخليه يستوي على الاخر، نعطيه اخر لون قبل ما يجي الضيف شوي. طيب لسه نفوتهم على الفرن. بحب الكباب مستوي هو؟ اه المفضل. المفضل. بدنا نقلبهن وقبل بتلت ساعة ما تستوي الوزة نرجع بنفوتهن لجوا. بحب الطحينة باردة ولا سخنة معهن؟ مسقعة. مسقعة؟ باردة أكتر. مش عليها وبالفرن يعني؟ لا لا. اوكي. لا. بس بنقلبهن هدول يستووا كمان من الشقة الثانية. كبابه هيك مبهر منيح حلو. بس بدك تساعدني هون شو لازم افرم انا بعد؟ انت بتقرر السلطه شو جاي على بالك. انا سويت. طيب بس بدنا نعمل صحنين سلطه كبار. ما عشان هيك طيب. سالتك. بس انا بساعدك كمان نفرم كمان نوع. هذا الكباب خليه على جنب. طيب احنا هيك حاضرين الوزة جوا، الخضرة المشوية جوا، القرنبيطة جوا كمان، والكباب عندنا نص حاضر تقريبا. هسه بدنا نعمل نوعين سلطة. شو فكرتي انت؟ اي نوعين؟ فلفل ملونة. اوكي. هاي قصتيها؟ حضرت شوي منهم. من الصغار؟ اوكي. طيب هات انا اعمل كمان نوع سلطة زيادة. نقسم هدول 4. الوزة جوا صارت تطلع صوت، هذا الدهن بلش يحترق. بس بنعمل سلطة فلفل
مع شومر وسماق، لأنه الشومر بحب الطعم الحامضة، صح؟ اكيد. طيب هاي واحدة عنا. بس هاي هنا سلطة. زيد بس حامضة بس مفرومة. طيب هاي السلطة عنا واحد، وهي السلطة الثانية كمان القرنبيطة. نستنى هيك بس تاخذ لون مع طحينة وليمون وملح عليها. الخضرة تبعت الوزة كمان حاضرة والكباب حاضر. احنا حاضرين جاهزين. بدنا نستنى بس شو؟ الوزة هي هاي مأخريتنا اسا. تفضل. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا ابونا. يلا فوت، بدك تفوت لعندي؟ يلا تفضل فوت يلا. كل عام وانت بخير، كيف حالك؟ بخير. الشيف الياس بدنا نعرفك عليه. مرحبا. هلا بيك. كيفك؟ تفضل اللي لك. هي مفاجأة ما هي. اني خبوها مفاجأة. عليك خصوصي. وانت ضيفنا عملوا فيك أبونا. تريك هني. انت ضيفنا اليوم، تفضل. حبيبي الله يخليك. يلا تفضلوا. مش عندي. محسوب بعدين لسه بنمرق الوضع. لسه بنمرقه وبنمشي بعدين. مش عندي الحساب. العاب بخير تفضل شباب. انت بخير. ولو كم مرة فيه.
ليش قد كله؟ قديش بدك؟ كيف التلفون زيادة. شو عاملين انت؟ ولا شيء. مش ممكن مرة خفية بالعسل. تفضل ابونا. تسلم. اهلا وسهلا ابونا. يلا ماما. شكرا شكرا شكرا. تقعد هون انت حد ابونا؟ يلا. يلا تفضل تفضل يا انا شو اخبارك؟ الله يخليك. الحمد لله. احنا قبل ما ناكل بنصلي. مسموح نصلي ولا؟ مسموح مسموح طبعا. كل شيء بتأمره ابونا، احنا جاهزين فيه. الله يخليك. تبارك إلهنا كل حين الآن وكل أوان دهر الداهرين آمين. أيها الرب إلهنا يا منعم علينا من خيراتك، بارك هذا الطعام، بارك الذين قدموه وأعدوه، فإنك مبارك كل حين الآن وكل أوان ودهر الداهرين آمين. الله يخليكم. تفضل. شكرا ابونا. اني حبوا يشكروك اول شيء على كل الدعم، المساعدة والقوة اللي اعطيتني اياها بكل الفترة. حبيب قلبي الله يخليكم ويخلي أصحاب البيت جميعا. تسلم ابونا. بسمع منا يعني أنا اللي عملته هو انت كثير اللي عملته، يعني انت بتفكروا شوي بس هو كثير. انا كل النهار ماسكه حالي بس السلام. الله يخلي هالشمعة منور البيت والحمد لله. نشكر الله. الحمد لله. وكان اشي كثير حلو. صار اشي كثير حلو بحياتنا. شو حاسس انت؟ ليه؟ ولا شيء. لا انا مبسوط خلص مبسوط. هي اهم شيء. بس انا بحبش الامور تمر من تحت ايدي هيك يعني من غير ما تكون عارف عليها. من دون ما اكون عارف. الله يخليكم وكل عام وانتم بخير. وانت بألف خير. وان شاء الله بتضل كل ايامكم مفاجآت سارة وبتضل اعياد واعياد هالميلاد هاي تكون سلام. يعني بديش اقول بس لهذا البيت، لكل البلد ولكل المنطقة ان شاء الله. ولكل الناس تعيد وتنبسط وتكيف وتفرح، والمحزون يوقف حزنه ويفرح وينبسط، وكل واحد مضيع اشي وناقصه اشي الله يعوض عليه ويلاقيه. وهذا بس اللي عم نتمناه. هاي ابونا وزي محشي بفريكي مع زبيب. الله حبيبي. ومكسرات عشان العيد، واحد من رموز العيد. مش بيحشوا ديك رومي او بيحشوا بط. انت بتحب الكباب صح؟ عملنا لك خصوصي هدول احنا. بتعرف؟ شكرا للشيف. شكرا. ها؟ نيالك يا انطونيو. هدول لانطونيو وهي الطحينه لإلك، بس لإلك. ها بس بنقسم لكم كمان القرنبيطه. نتفه صغيره قد نص اللي قدام جريس هون. ايوه شكرا لك. شكرا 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 شكرا. نتأمل وجبة تعجبك ابونا. كل عام وانتم بخير. انت بألف خير. تحب تحكي لنا هيك شغله عن العيد؟ طبعا اولا كل عام وانتم بخير، وان شاء الله هالاعياد بتنعاد على الجميع ان شاء الله بالسلام وبالمحبه والوئام. شوف عيد الميلاد هو من اكبر الاعياد الموجوده في الكنيسه، بما انه احنا في اجواء اعياد الميلاد اللي هو عيد الفرح. كل الاعياد هي عمليا فرح، كل الاعياد هي محبه، وعيد الميلاد بالذات يختلف نوعا ما لانه فيه عطاء. الله اعطانا حاله، اعطانا التجسد اللي هذا اللي وعد فيه الانسانيه من يوم ما تكونت، وعدنا بالخلاص. قديش احنا بنفرح لما بيت بيكون او اثنين تجوزوا جديد لما بيجيهم اول ولد. قديش بيفرحوا، مش بس هن بيفرحوا، كل اللي حواليهم بيفرحوا. صح. فكم بالاحرى العالم كله الله اعطانا ذاته على صورة طفل صغير مولود في مغارة. اليوم احنا من ترجم هذا الفرح لولائم، مثل ما الام المرأة لما بتروح من المستشفى بعد ما تولد وبيعملوا لها وجبة وبيدعوا لكل الأصحاب، فنفس الشيء احنا في ميلاد المسيح بنعمل وجبات
وتكون وجبات دسمة محرزة هيك منيحة زي اللي تفضلت فيها حضرتك هالوجبة الوز. صح. على اساس انه بنفتحها ومن طول من قلبها هالرز او الفريكي او المحطوط مع الزبيب والى اخره، يعني بدنا نصورها تصوير بشري. انه من قلب هالمغاره طلع يسوع. احنا لا سمح الله نصور الدجاجه ليسوع او وانما كانه من قلب هالدجاجه هاي او هالوزه هاي عم نطلع اشي اللي يغذينا. فيسوع هو غذائنا الروحي وغذائنا السلام وغذاء المحبه. رح اترككم تكملوا انا ونكمل حديثنا كمان شوي. في عنا قاعدة هيك مكمل، بدي اسمع منك اكمل شغلي انا. تكرم ولا يهمك. صحة وهنا حبيبي. كل عام وانتم بخير للجميع. وانت بألف خير. صحة وهنا. هلا. الله يخليكم. صحة. كل عام وانتم بخير. اهلا وسهلا فيكم. بونا كيف كانت المفاجأة؟ بتجنن. هيك حسيتك ارتوكت انا. بحبش المفاجآت. لا؟ بحبش المفاجآت، يعني بخاف من المفاجأة. ليه بس بحب أحضر حالي نفسيا وجسديا وعقليا وكل شيء. بس حلوة، كانت حلوة. الوجبة كيف كانت؟ يسلم ايديك. تجنن. اماني. اذا مش طيبه بقول لك مش طيبه، اما لا الحمد لله طيبه وممتازه. احنا هون من الصبح كنا معها وكنا بالكنيسة كمان، وسمعت كثير شغلات وسمعت عنك كثير شغلات. حابب اسمع منك انا عن الاشي. بالنسبه ل اهل البيت، للاخ جريس والاخت سهى، قبل ما شرف حبيبنا أنطونيو، بتعرف عيلة لما هي شوي بدناش نقول حرمت بين قوسين من الإنجاب، لما ظروف ربما ما ساعدت على الإنجاب، وكانوا بوضع جدا تعبانين وبالأكثر سهى. فأنا بذكر يوم كنت عم بكرس وفت لهون كرست وحسيتها تعبانة. قالت لي أبونا شو أعمل؟ قلت لها ما تعمل إشي، لما في الله فوق إحنا ما بنعمل إشي، هو اللي بيتحكم فينا، أو هو اللي بدبر أمورنا بالأحرى، مش اللي بيتحكم فينا، هو بدبر أمورنا. اتركي همك على ربك. وهالقد صار لي متزوجة، صار لي كثير متزوجة وفيش عندي أولاد، وبتعرف الوضع إحنا صعب عنا، يعني إنه بصير صعب أو بصير شيء ضايق كمان، بصير يضايق بالضبط. قلت لها أنت بتصلي، والإنسان اللي بيصلي بضل عنده إيمان كبير، فشوفي قديش نساء مرقوا في الكتاب المقدس، وأعطيتها يعني حني اللي هي أم السيدة العذراء كانت ختيارة لما حبلت بمريم العذراء، وأليصابات لما حبلت بيوحنا المعمدان كمان كانت ختيارة. فخلي عندك أمل إنه نعمة الله موجودة ورحمة الله موجودة، تقطعيش الأمل، ما تقطعي الأمل. وفي أحد الأيام كنت عم بحكي عن القديس أنطونيوس البدواني بالكنيسة، وقلت إنه هذا شفيع المفقودات، يعني الإنسان اللي فائد إشي، أي غرض ممكن تضيعه أو إشي، تتشفع بهالقديس اللي أعلن من الكنيسة إنه شفيع المفقودات. وعلى ما يبدو إنه تشفعت وقالت لي أنا طلبت شفاعته ومساعدته، أنا فادي ولد، بدي يعطيني ولد ربنا، والحمد لله اسم الله عليه صار بصف الثالث، وبنستنى سنة الجاي نعمله أول قرباني. الله يخلي أنطونيو. الله يخليك. تسلم أبونا. يمكن سهى أو جريس حاسين إني عملت معهم إشي كتير كبير، أنا عملت واجبي. ولما إجا أنطونيو حتى سألوني إحنا بلاش نسمي على اسم عمي، بدي أسميه أنطونيو. قلت لهم بس أنطونيو بتسميه لأنه أنت تشفعتي فيه وهو اللي أطعمك، فبتسميه أنطونيو على اسم أنطونيو، فهو شفيعه. وإن شاء الله عن قريب بتزوريه في إيطاليا في بادوفا، بتزوري الضريح
بتزور الكنيسه. احنا وانطونيوس. انت وانطونيو وابو انطونيو. انطونيو إن بدك شاء الله. تسافر على ايطاليا؟ لوين؟ على شو ايطاليا؟ بعرف؟ ليه لا؟ حابب يعني ولا مش حابب؟ بعرف. كيف الماما والبابا؟ منيح. مناح؟ اه. مين بدرسك قول لي؟ مين؟ ولا لحالك؟ ايش بالوظائف؟ اه. مرات بحلهم لحالي ومرات بيساعدوني. جريس، كل الوضعية اللي كانت أنا سمعت منهن، يعني منك أنا ما سمعتش هيك. كيف أنت قدرت تتعامل مع الشغلات؟ أنا بسيطر على الأمور كلياتها. فهمت علي؟ بالهداوي إني ما أطفحش على حدا وبأذيش حدا وبقربش على حدا. فهمت علي؟ فالخوري هو ابن العم، مش غريب مننا. فهو بظل فوقينا، بظل تسلم. ربنا هو بده يعطي أهلا وسهلا، وبدوش يعطي كمان أهلا وسهلا. بتخيل هي أحلى فرصة هيك إذا حب تحكي إشي لأبونا. أنا بدي أشكره كتير لأنه أعطاني هو كتير قوة بوقت إني أنا كنت فيه كتير ضعيفة. كتير كنت ضعيفة. الشكر لله. أبونا ولا شيء، أبونا أداة فقط. أبونا أداة مش أكثر ولا أقل. بس قالت الشكر وصل لله. كنت دلتني وين الطريق. الله يقويكي وتضلك قوية قدام هالشمعة هاي، وإن شاء الله مثل ما فرحتي بوجوده بتجوزيه وبتفرحي له بأولاده كمان. إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أبونا، كل هذا يصير بأيامك وتكون معنا أنت دائما ترافقنا إن شاء الله. هاي الأجواء هيك كتير حلوة وطاقات هيك كتير إيجابية. في عنا إضاءة الشجرة اليوم. إن شاء الله. مزبوط. طبعا. في كشافات وفي احتفالات. رح إن شاء نشوفكم الله. كمان تحت إحنا. إحنا عنا صارت زي بدناش نسميها عادي، زي طقس من طقوس حياتنا في عيد الميلاد، إنه بنعمل إضاءة للشجرة. يعني هذه الإضاءة الخامسة عمليا بنبلش فيها من أول البلد، وطبعا الخوري مع رئيس المجلس مع كل أهل البلد والضيوف. بنمرق كل ما مرقنا بالشارع بضوي، كل ما مرقنا بشارع بضوء تنصل لساحة الكنيسة. وطبعا في زي هيك احتفال صغير، بعدين إضاءة الشجرة. إضاءة الشجرة تكون هي الحدث الأهم يعني. وهيك أنهينا حلقتنا لليوم، حلقة ميلادية خاصة بنكهة جديدة. كل عام وأنتم بألف خير، ينعاد علينا وعليكم الخير وهداة البال.